حجية هاي سلتك مدفوعة كاملة مجانا. الطحين بربع دينار. امهاتنا الاعزاء، اريد الكليتشه منا والبصرة. هم ندفع حساب مسواق مال عائلتين، وهم اشوفكم الخصومات اللي تصل الى 50%. تعالوا، يعني شو يصير لو حاطين ديفندر بدل البي واي دي؟ بس لا تمشي شغل ابو باركود كيف. اتمنى يصير عندنا هايبر ماركت مرتب ونظيف وراقي وكبير. تحقق الحلم. راسا تصعد من كيفها؟ لا لا، بس علمني يعني بدون ما تصعدها. لا تصعدها، لا تصعد. عود قلت له لا تصعدها، رحم الله والديك. رحلة البحث عن سلة، عود قلت له لا تصعد. زين لحظة، هم قالوا خصومات تصل الى 50%، 3.5 صار ب 950. ابو الرفيل كيف، 70% صاير عليه خصم، هم حتى مو 50. عندكم حليب ب 4000 وهسه هم ب 4000، هذا الخصم الصحيح. احنا هيك نريد مصداقية. بيبسي معدني 7.5 وبعدها ب7.5، شوفني اكثر. كل 4 كيلوات ب 2000، قبل كانت بصلايتين ب 2000. ما ابي شيء نخمط بطيخه، خلي واحد يحكي وياي بالبطيخه تتعامل. عاد احط البطيخه تصعد من مثل السلة، بالسله مالتك، تحط السلة مالتك هنا تصعد وياك السلة. الطحين بربع دينار. امهاتنا الاعزاء، اريد الكليتشه منا والبصرة. بالقران الطحين بربع. معجون، المعجون كان ب 2000 ونص صار ب 1000 ونص. انا اريد شغلات يدوروها الامهات خطيه. الزيت كان تقريبا ب 2000 ونص صار ب 1750. تمن كان ب 8 ونص تقريبا صار ب 6900. بالمناسبة بكل سبع فروع متوفرة هاي الخصومات، حتى بالسيارة مالتهم المتنقله هم موجود الخصم، وعندهم مكان مخصص للاطفال ايضا. حتى بقسم الكهربائيات والاجهزة المنزلية ايضا عندهم خصم 30%. مثلا هاي الثلاجة كانت ب 210 صارت ب 109. جماعة التخييم، خالي وعبد الله كلاسيك والله رتبها. هاي البنكه وين الريش مالتها؟ شنو ذكريات؟ شكو شي هنا تلقون عليه خصم 20%. مو بس هيك، حصرا بداخل فرع الشعب تشتري من الطابق الاول او من الطابق الثاني تدخل السحب على سيارة بي واي دي، لان انت بين ما تختارين اللالنجي والطماطه وهاي بيها فد شيء اسود وهاي بيها ما ادري شنو. بالمناسبة اكو شغله جدا مهمة، الاسماك كليتها واللحوم ايضا عليهن صار خصم، يعني الكيلو اللحم ب 17 ونص. بس شوفوا لي الترتيب والنظافة، حتى الدجاج هم عليه خصم. هاي الاسعار يمكم، وقفوا الصورة حتى تعرفون. ممكن انت ودا تتمشى بالهايبر ماركت يوقفوك يقولوا لك انت متابع صفحتنا، راح تقول لهم ايه، احتمال تفوز بشغله معينة، ممكن حتى فاتورتك هم يدفعوها. راح نختار واحدة من السلات النازلة مدفوعة كامل. حجية هاي سله الك، حجية هاي سلتك مدفوعة كاملة مجانا، مليون عافية حجية. شنو رايك بصورة عامة بالهايبر ماركت؟ نظيف مرتب؟ كل زين دائما. حلو، حلو. هو دائما بضاعتهم زينة. الحجيات مدفوع كامل. ممنون من جنابك الكريم. جيبوا لي بعد، اريد سله تعبر المليون. اجتنا سله اضافية ايضا. شلونك يوم امي؟ هاي السلة مالتك مدفوعة كاملة ان شاء الله تعالى. بس ويا الحجية تعالوا وشوفوا الخصومات تصل الى 50%. تخيلوا اليوم جمعه وراح انزل الفيديو الجمعة، كل السبع فروع صاير بيها خصم. في الله.